لازم بقى كل أول شهر أعمل سمنة بلدي في البيت بدون ما أسيح دهن ولا أستخدم سمنة بلدي خالص. أعمل سمنة تكفيني الشهر والشهر اللي بعده كمان بطريقة موفرة واقتصادية جدا جدا. مليت بيتي بالخير. عملت أكتر من 3 كيلو من السمنة البلدي الطبيعي من كيلو لبن واحد. أيوة، كيلو لبن واحد عمل لي كمية السمنة اللي قدامك دي كلها، ما شاء الله. شايفين بقى جمال السمنة ولا طعمها وريحتها في الأكل خطيرة؟ طعم وريحة وترميلة. تعالوا مع بعض نشوف عملناها ازاي. ولو أول مرة تشوفيني ما تنسيش تشتركي في قناتي وتشجعيني كده يا ست الكل بلايك حلو من ايديكي. معايا حلة هنا تكون نظيفة كده وناشفة تماما من المية. هنزل فيها كده ب2 كيلو من السمنة النباتي، وهنا أنا استخدمت النوع ده اللي هو بالقشطة غير مهدرجة. تقدري تستخدمي أي نوع تفضليه، ومش شرط خالص تعملي الكمية اللي أنا عاملاها، اعملي الكمية اللي تناسبك. فضيت بقى كده ال2 كيلو كلهم وشغلت النار عليهم، بس النار تكون هادية خالص. وأول ما يبدأوا يسيحوا معايا بالشكل ده هنزل عليهم كده بكيلو لبن. ويفضل اللبن هنا يكون من عند اللبان، لأنه بيكون مليان دسم كده وفيه قشطة كده وبخيره لسه. بعد كده هنزل بقى عليهم بمقدار نص كيلو كده من القشطة البلدي. والقشطة دي أنا مش شارياها خالص، القشطة دي أنا بحوشها كده أول بأول في الفريزر، القشطة اللي بتكون على وش اللبن. ما عندكيش قشطة، عندك مثلا حتة سمنة بلدي تقدري تضيفيها. ما عندكيش ولا ده ولا ده، ضيفي بس كده كيلو اللبن وهتطلع معاكي زي الفل. بس عايزة اقولك بقى لو عندك حتة قشطة هنا، القشطة دي بتسيح وبتسلي كده مع السمنة وبتقلب لك ريحة البيت كله سمنة بلدي. ضفت بقى كده الكمية كلها وهبدأ اقلبهم بقى مع بعض كويس جدا. اهم حاجة بقى من البداية ان انت تحطي مكوناتك كده كلها في حلة تكون واسعة وكبيرة، بحيث ده لبن وقشطة. اللبن والقشطة مع بعض كده لما بيترفعوا على النار بيعملوا زي فوران كده. فحاولي ان انت من البداية خالص تحطي المكونات دي في حلة واسعة كده وكبيرة. بعد كده هضيف عليهم بقى نص معلقة صغيرة كده من الملح علشان نظبط كده طعم المرتة بتاعتنا. هقلبهم بقى مع بعض تقليبة كويسة جدا واسيبهم بقى كده على نار هادية لغاية ما يسيحوا معايا بالشكل ده. طبعا بقى اول باول كده كنت بقلب فيها على طول، يعني طول ما انا رايحة وجاية كده في المطبخ بقلب فيها كده كويس جدا، وايدي كده توصل بالتقليب لقاع الحلة بحيث ما فيش حاجة تلزق خالص. هوريكي بقى هنا كده كل مراحل التسوية بتاعت السمنة. هنا كده ساحت كده كل المكونات معايا. هتبدأ بعد كده بقى تدخل في مرحلة الغليان زي ما هتشوفيها كده بالظبط. هقلبها برضو تقليب كده على طول، وهسيبها بقى كده على نار هادية تاخد وتدي كده مع نفسها لغاية ما تستوي براحتها خالص. طبعا بتاخد كده بين كل مرحلة ومرحلة هتشوفيها يعني حوالي كده ربع ساعة أو تلت ساعة. هنا بقى كده بدأت تبان السمنة بتاعتنا كده بدأت ان هي تفصل بقى كده شوية عن القشطة كده واللبن. واللبن والقشطة دول بدأوا ان هما يكونوا معايا كده مرتة. هقلبهم طبعا مع بعض كده كويس واسيبهم برضو على نار هادية لغاية ما السمنة تفصل خالص زي ما هتشوفيها. اهم حاجة ايه تقليبنا كده المستمر على طول بحيث مفيش حاجة تلزق خالص، والحلة معانا كده تكون في الاخر كده نضيفة وزي الفل. سبتها بقى كده حوالي تلت ساعة كمان كده على النار الهادية لغاية ما فصلت خالص، وزي ما انت شايفاها كده ما شاء الله. القشطة واللبن كونولي كده مرتة. عايزاكي بقى في الوقت ده تطفي عليها. اول ما تلاقي المرتة معاكي اللون الذهبي الفاتح ده،
اطفي عليها وارفعيها كده على طول من على عين البوتاجاز دي، وسيبيها كده حوالي تلت ساعة ولا نص ساعة لغاية ما تبرد خالص، تاخد كده سخونية الحلة. هتلاقي في الآخر خالص المرتة بتاعتك طالعة لونها ذهبي فاتح مش غامق. يعني حاولي ما تغمقيش من البداية المرتة. سبتها بقى لغاية ما بردت خالص معايا، وجهزت كده معايا البرطمانات الإزاز أو البلاستيك أو أي حاجة انتي بتحطي فيها السمنة. هنبدأ بقى كده نسمي بالله ونعبي البرطمانات بتاعتنا. وزي ما انتي شايفة ما شاء الله السمنة طالعة خطيرة. عايزة أقولك إن ريحتها كانت قلب البيت كله، كأنك بالظبط بتسيحي سمنة بلدي. بصراحة أنا بحب الحاجة اللي أعملها وتطلع 1000000% حلوة، بحب إن أنا أفيد بيها غيري. كتير مننا بيستخدموا السمنة النباتي، بس بيستخدموها زي ما هي كده. جربوا إن انتوا تضيفوا عليها الإضافات دي، وهتشوفوا بنفسكم الفرق عامل إزاي في الطعم والريحة والترميلة بتاعتها. والله العظيم هتدعولي على الوصفة دي. عبيت معايا بقى كده ما شاء الله البرطمان الأولاني. عايزه اقول لك كمان لو انت هتعملي الكميه اللي انا عملتها قدامك دي، هتطلع معاكي كميه كبيره. هسيبها بقى كده على جنب، وحضر معايا كمان تاني كده علبه كده تكون كبيره تشيل الكميه دي كلها. وابدا كده بالراحه خالص كده املى العلبه بتاعتي. بصراحه انا ماليش خلق ان انا اعبي بالمعلقه كده كبشه كبشه، لا انا بحب ان انا اصب كده من الحله على طول. عبيتها بقى كده كلها، هسيبها بقى لغاية ما تبرد خالص كده، وبعد كده هدخلها التلاجة تاخد لها كده ساعة او ساعتين بحيث تجمد كده وتمسك نفسها، وتبقى معانا بالشكل اللي انت شايفاه قدامك ده. ده كده شكلها بعد ما طلعت من التلاجة، بيضة كده زي القشطة، وريحتها وترميلتها تحفة. يعني انا بعد ما سيحتها على طول عملت بيها بقى كده الاكل، كانت خطيرة. ريحتها حلوة جدا في الاكل، كأن الاكل بالظبط معمول بسمنة بلدي صافي. بصراحة سعر السمنة البلدي دلوقتي بقى مبالغ فيه، فكتير مننا ما يقدرش على سعر السمنة البلدي. جربي الطريقة دي وهتحسي فعلا بفرق كده في طعم السمنة وفي ريحتها. شايفة ما شاء الله الترميلة بتاعة السمنة عاملة ازاي؟ ده بيدل على ان معاكي شوية سمنة زي الفل. يعني السمنة الحلوة بتتعرف من الترميلة بتاعتها. وكفاية بقى جمال شوية المرتة دول. عايزة اقولك ان طعمهم خطير، طعمها كده مظبوط، مش مالحة قوي ولا دلعة قوي، وطعمها حلو قوي. يعني العشاق المرتة ده الطبق ده هيعجبكم جدا، برغيف عيش بلدي كده بقى، وكلي وما تقوليش بقى لعدوك على حبة المرتة دول.